الفرح في دار الأحباب، يا ربي بارك وهني. واحنا جيناك حلوا زرايبكم، لالا العروسة جت نار يا نار. حلوا زرايبكم، لالا العروسة جت نار يا ناري. لالا غاوت حلوا زرايبكم، لالة البنات جت نار يا نار. احنا جينا حلوا زرايبكم، لالا العروسة جت نار يا ناري. Bonjour، انا في séance photo جديد مع طبعا make-up artist وكوافور عماد الدين الجزائري، مع طبعا منتج وحبيبي نسيم، محمد نسيم. اكيد انه يكون concept باش نعمل جديدي، يعني algérien 100%. الالبوم هو يتكلم عن بداية مشواري في الجزائر وكل ما غنيت في الجزائر، من ضمنهم رانا جيناك surprise كيفاش غنيتها، ويكون ان شاء الله فرحي على كل الشعب الجزائري في كل افراحكم. راح تسمعوا الالبوم ان شاء الله جديد 2015 او احنا جيناك.